قاموا بإقدام الرسول بغزوهم كالعاشق المشغوف في الميدان، فدم الرجال لصدقهم في حبهم تحت السيوف أريق كالقربان. جاءوا كمنهوبين كالعريان، فسترتهم بملاحف الإيمان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني، في هذه الدنيا وبعث ثاني. صادفتهم قوما كروث ذلة، فجعلتهم كسبيكة العقيان، حتى انثنى برا كمثل حديقة عذب الموارد مثمر الأغصان. عادت بلاد العرب نحو نضارة بعد الوجا والمحل والخسران. كان الحجاز مغازل الغزلان، فجعلتهم فانين في الرحمن. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. شيئان كان القوم عميا فيهما، حسب الأقار وكثرة النسوان. أما النساء فحرمت إنكاحها زوجا له التحريم في القرآن. وجعلت تذكرة المدام مخربا، وأزلت حانتها من البلدان. كم شارب بالرشف دنا طافحا، فجعلته في الدين كالنشوان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. كم محدث مستنطق العيدان قد صار منك محدث الرحمن. كم مستهام للرشوف تعشقا، فجذبتهم جذبا إلى الفرقان. أحييت أموات القرون بجلوة، ماذا يماثلك بهذا الشأن؟ تركوا العبوق وبدلوا من ذوقه ذوق الدعاء بليلة الأحزان. يا رب صل على نبيك دائما
على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. كانوا برنات المثاني قبلها قد أحسروا في شحها كالعاني. قد كان مرتعهم أغاني دائما ثورا بغيد تارة بدناني. ما كان فكر غير فكر غواني أو شرب راح أو خيال جفاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. في هذه الدنيا وبعث